بسم الله الرحمن الرحيم. الذي ليس كمثله شيء وهو الحي القيوم. اللهم إني أسألك بعظيم قديم كريم مكنون محزون أسمائك سبحان الله الرحمن سبحان الله الرحيم سبحان الله الملك سبحان الله القدوس سبحان الله السلام سبحان الله المؤمن سبحان الله المهيمن سبحان الله العزيز سبحان الله الجبار سبحان الله المتكبر سبحان الله الخالق سبحان الله الباري سبحان الله المصور سبحان الله الغفار سبحان الله القهار سبحان الله الوهاب سبحان الله الرزاق سبحان الله الفتاح سبحان الله العليم سبحان الله القابض سبحان الله الباسط سبحان الله الخافض سبحان الله الرافع سبحان الله المعز سبحان الله المذل سبحان الله السميع سبحان الله البصير سبحان الله الحكم سبحان الله العدل سبحان الله اللطيف سبحان الله الخبير سبحان الله الحليم سبحان الله العظيم سبحان الله الغفور سبحان الله الشكور سبحان الله العلي سبحان الله الكبير سبحان الله الحفيظ سبحان الله المقيت سبحان الله الحسيب سبحان الله الجليل سبحان الله الكريم سبحان الله الرقيب سبحان الله المجيب سبحان الله الواسع سبحان الله الحكيم سبحان الله الودود سبحان الله المجيد سبحان الله الباعث سبحان الله الشهيد سبحان الله الحق سبحان الله الوكيل سبحان الله القوي سبحان الله المتين سبحان الله الولي سبحان الله الحميد سبحان الله المحصي سبحان الله المبدئ سبحان الله المعيد سبحان الله المحيي سبحان الله المميت سبحان الله الحي سبحان الله القيوم
سبحان الله الواجد سبحان الله الماجد سبحان الله الواحد سبحان الله الأحد سبحان الله الصمد سبحان الله القادر سبحان الله المقتدر سبحان الله المقدم سبحان الله المؤخر سبحان الله الأول سبحان الله الآخر سبحان الله الظاهر سبحان الله الباطن سبحان الله الوالي سبحان الله المتعال سبحان الله البر سبحان الله التواب سبحان الله المنتقم سبحان الله العفو سبحان الله الرؤوف سبحان الله المالك الملك سبحان الله ذو الجلال والإكرام سبحان الله المقسط سبحان الله الجامع سبحان الله الغني سبحان الله المغني سبحان الله المانع سبحان الله الضار سبحان الله النافع سبحان الله النور سبحان الله الهادئ سبحان الله البديع سبحان الله الباقي سبحان الله الوارث سبحان الله الرشيد سبحان الله الصبور سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم صلى الله على النبي الأمي وعلى آله وسلم الذي ليس كمثله شيء وهو الحي القيوم اللهم إني أسألك بعظيم قديم كريم مكنون محزون أسمائك سبحان الله الرحمن سبحان الله الرحيم سبحان الله الملك سبحان الله القدوس سبحان الله السلام سبحان الله المؤمن سبحان الله المهيمن سبحان الله العزيز سبحان الله الجبار سبحان الله المتكبر سبحان الله الخالق سبحان الله الباري سبحان الله المصور سبحان الله الغفار سبحان الله القهار سبحان الله الوهاب سبحان الله الرزاق سبحان الله الفتاح
سبحان الله العليم سبحان الله القابض سبحان الله الباسط سبحان الله الخافض سبحان الله الرافع سبحان الله المعز سبحان الله المذل سبحان الله السميع سبحان الله البصير سبحان الله الحكم سبحان الله العدل سبحان الله اللطيف سبحان الله الخبير سبحان الله الحليم سبحان الله العظيم سبحان الله الغفور سبحان الله الشكور سبحان الله العلي سبحان الله الكبير سبحان الله الحفيظ سبحان الله المقيت سبحان الله الحسيب سبحان الله الجليل سبحان الله الكريم سبحان الله الرقيب سبحان الله المجيب سبحان الله الواسع سبحان الله الحكيم سبحان الله الودود سبحان الله المجيد سبحان الله الباعث سبحان الله الشهيد سبحان الله الحق سبحان الله الوكيل سبحان الله القوي سبحان الله المتين سبحان الله الولي سبحان الله الحميد سبحان الله المحصي سبحان الله المبدئ سبحان الله المعيد سبحان الله المحيي سبحان الله المميت سبحان الله الحي سبحان الله القيوم سبحان الله الواجد سبحان الله الماجد سبحان الله الواحد سبحان الله الأحد سبحان الله الصمد سبحان الله القادر سبحان الله المقتدر سبحان الله المقدم سبحان الله المؤخر سبحان الله الأول سبحان الله الآخر سبحان الله الظاهر سبحان الله الباطن سبحان الله الوالي سبحان الله المتعال سبحان الله البر سبحان الله التواب سبحان الله المنتقم سبحان الله العفو سبحان الله الرؤوف سبحان الله المالك الملك سبحان الله ذو الجلال والإكرام سبحان الله المقسط سبحان الله الجامع سبحان الله الغني سبحان الله المغني
سبحان الله المانع سبحان الله الضار سبحان الله النافع سبحان الله النور سبحان الله الهادئ سبحان الله البديع سبحان الله الباقي سبحان الله الوارث سبحان الله الرشيد سبحان الله الصبور سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم صلى الله على النبي الأمي وعلى آله وسلم